السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في لاشين ديالكم لي كور سوسيان اون كونطابيليتي بالدارجه اللي غادي نشرحوا فيها ان شاء الله اليوم الموديل ديالنا لاناليز فينونسيير اللي طلبنا عليه بزاف ديال لي ستاجير وغادي نتحدثوا عليه اليوم ان شاء الله. دونك لاناليز فينونسيير ولا اللي كتسمى لا دياغنوستيك فينونسيير. دونك باش نعرفوا حنايا باش مرادين دونك كنديروا كنمشيو نديروا تحاليل، يعني كيكون فينا شي حاجه ما عارفينهاش دونك كنمشيو نديروا تحاليل ياك كتعطينا باش مرادين الطوموبيل ديالنا الا كانت خاسره كنمشيو نديروا لها دياغنوستيك. دونك الدياغنوستيك كتعطينا شنو خاسر في الطوموبيل ولا شنو غيخسر في الطوموبيل، يعني كتعطينا لي بروبليم اللي كاينين في الطوموبيل ديالنا. دونك حتى الشركه خصنا نعرفوا شنو هما المشاكل اللي عندها. دونك لاناليز فينونسيير ولا الدياغنوستيك فينونسيير اللي كتعني التحليل المالي. دونك التحليل المالي يعني غادي نشوفوا هاد الفلوس ديالنا شنو كاين فيهم لداخل الشركه ديالنا، شنو كاين فيها لداخل، شحال عندها ديال الفلوس. سي بون. دونك اول شابيتر غنتعرفوا عليه هو لي كونسيبت فوندامونتو. دونك لي كونسيبت فوندامونتو داناليز فينونسيير. ثاني شابيتر غنتعرفوا عليه هو ايطا دي سولد état des soldes de gestion. Moraha, le bilan. Bilan financier ou tableau. Tableau de financement et prélia les ratios. C'est bon? Donc, les concepts fondamentaux. On a fait une définition de l'analyse financière. شنو هو لو رول ديال الاناليز فينونسيير، شنو هو لوبجيكتيف من الاناليز فينونسيير. ايطا دي سولد دو جيستيون، اش كيعني لي سولد دو جيستيون؟ كيعنيو انهم جايين من لي كونط. دونك السولد كيساوي الديبي موان الكريدي. دونك ملي كنقولو الديبي ناقص كريدي كيساوي لنا لو سولد. دونك لي سولد دو جيستيون جايين من لي كونط دو جيستيون، j'ai mis les comptes de gestion, ou les comptes de gestion au moins, les comptes de CPC. Le CPC, il m'a refait classe 6, classe 7 ou classe 8. Donc les produits et charges, alors ma classe 6 les charges, classe 7 les produits, ou classe 8 les hauts résultats. Donc il y a le ESG, état des soldes de gestion, et il y a TFR. Donc tableau d'information de résultats. Donc je vais vous classe 8. On a les comptes de gestion. On a les comptes. On a les comptes de situation. Les comptes de situation, on a les comptes de bilan. Donc maintenant, à partir de classe 1, c'est la classe 5. C'est bon? Donc on a les comptes de gestion, on a les comptes de situation. Donc on a les comptes de gestion, quand on a le solde de l'homme, les qui se passent ou les qui la balance, ou quand on a le ESG ou la TFR. C'est bon? Le bilan financier. Donc, tu m'as déjà fait le bilan comptable. Donc, déjà fait le bilan comptable. Et d'abord, le bilan financier. Donc, le bilan comptable, qu'est-ce qu'il fait? Il fait les valeurs comptables. Et les valeurs, les humains, quand nous avons mais le bilan financier, il fait les valeurs, les humains, réelles ou là, actuelles. Donc, le bilan comptable, il fait les valeurs comptables. Et le bilan financier, il fait les valeurs réelles ولا لي فالور اكطويل. دونك شنو كنديرو حنايا؟ كنشدو هاد لي فالور هادو كنحيدوهم وكنخليو معنا غير لي فالور اللي هما غيال باش نعرفو الشركه ديالنا شحال ساويه دابا. نعطيكم مثال بحال مول المحلابه. مول المحلابه الا دخلتي عندو قلتي لي شحال باش تقام شريك المحلابه يقدر يقول لك 5 المليون، ولكن فاش كتشوفها نتايا كتقول المحلابه دي ما عطي فيها حتى نص مليون. علاش؟ حيت هو ملي شراها شحال هادي شرا دوك الماكينات شرا ديك الثلاجه وداكشي تقامت عليه بصح 5 المليون شراهم جداد، ولكن مع الخدمه وبقى يخدم ويعاود يخدم ويعاود كتلقاه 20 عام وكيص داك الحانوت، يعني ما بقاش ساوي داك الماتيريال 5 مليون ولا ساوي مثلا غير نص مليون ولا ساوي مليون. فهمتيني؟ واخا يبيع داكشي كامل ما يتشرط المال. سي بون. لو طابلو دو فينانسمون. دونك الطابلو دو فينانسمون شنو فيه لي زومبلوا et les ressources stables. Donc les emplois et les ressources stables. Donc كيعطيني le mouvement
ديال هاد لي زومبلوا هاد لي ريسورس. لي زومبلوا اللي هو لاكتيف والريسورس اللي هو باسيف. دونك كيعطيني لي زومبلوا ستابل ولا لاكتيف ستابل، كيعطيني ريسورس ستابل ولا الباسيف ستابل. دونك لاكتيف ستابل هو لاكتيف موبيليزي، والريسورس ستابل هو الباسيف ولا الفينانسمون بيرمانون. دونك كلاس واحد كلاس جوج، هادشي اللي كندرسو في البيلون في طابلو دي فينانسمون بلوتو. وبقاو لنا لي راسيو. لي راسيو سون دي فورمول اللي كيتحفظوا مع الوقت. دونك هاد لي راسيو هادو ملي كنجيبو اليوم من البيلون فينونسيير، ومنهم ملي كنجيبو لي فورمول ديال ليكيليبر فينونسيير اللي فيهم الفون دو رولمون فونكسيونيل ولا البوزوان فون دو رولمون ولا التريزوري نيت. وهادو هما التريزوري نيت والبوزوان فون دو رولمون والفون دو رولمون كيكونوا في طابلو دو فينانسمون. دونك هادشي كامل ان شاء الله غنتعرفوا عليه في الفيديوهات اللي جايين. سي بون. دونك اول حاجه غنشوفوا لي كونسيبت فوندامونتو ديال لاناليز فينونسيير. وإلا مازال ما درتيش ابوني وما درتيش لايك وما بارطاجيش مع صحابك، هذه هي الفرصه باش انك دير سبسكرايب، دير لايك، بارطاجي مع صحابك. دونك دابا غادي نهضروا على لي كونسيبت فوندامونتو ديال لاناليز فينونسيير. وقبل ما نبداو اي حاجه اللي هما لي زوبجيكتيف ديال لاناليز فينونسيير، نهضروا اول حاجه على هاد ثلاثه الحوايج، يعني خصنا نعرفوا نعرفوا شنو هما ثلاثه الحوايج. دونك اول حاجه لو سيكل فينونسيير، ثاني حاجه لو فلو، وثالث حاجه لو ستوك. سي بون. دونك لو سيكل فينونسيير. دونك السيكل فينونسيير ديال الشركه هو اننا كنجيبوا الفلوس، والفلوس اللي كنجيبوا للشركه كتسمى لا موني. دونك هاد لا موني اش كنديروا بها؟ كنشريو بها لاكتيف. والاكتيف شنو كيعطينا؟ كيعطينا لا موني. سي بون. دونك هاد لي سيكل اللي عندنا في الشركه عندنا ثلاثه الانواع ديال لي سيكل. دونك هاد لاكتيف ديالنا متكون من ثلاثه الحوايج. دونك اول حاجه عندنا في الشركه ديالنا اللي هو لي سيكل ديكسبلوطاسيون. دونك اش كاين سيكل ديكسبلوطاسيون؟ هو انني كنشري يا اما المارشانديز يا اما لي ماتيير بروميير. دونك فاش كنهضروا على لي مارشانديز ولا لي ماتيير بروميير، دونك كنهضروا على انتربريز كوميرسيال و انتربريز اندستريال. دونك لي تيب ديال لي زونتربريز اللي عندنا دو تيب. عندنا انتربريز كوميرسيال وعندنا انتربريز اندستريال. صافي. دونك انتربريز كوميرسيال شنو كدير؟ كدير اصا دو مارشانديز والفونت دو مارشانديز. انتربريز اندستريال كدير اصا دو ماتيير بروميير والفونت ديالاش دو برودوي فيني. دونك بحال هاد لونتربريز اللي هي كدير المارشانديز، وبحال هاد لونتربريز اللي كدير لا ماتيير بروميير ولو برودوي فيني. دونك المثال اللي كدير فيه شركه المارشانديز هو المثال اللي كنستعملوه ديما هو من الحانوت. دونك من الحانوت كيشري هو اتاي كيبيع لنا اتاي، كيشري الحليب ويبيع لنا الحليب، يشري مثلا السكر يبيع لنا السكر. سي بون. دونك لونتربريز كوميرسيال المثال ديالها هو حانوت. انتربريز اندستريال يعني كتشري لا ماتيير بروميير وكترد برودوي فيني، كدير ترانسفورماسيون ديالها لو برودوي فيني. دونك شنو هي النوع ديال الشركه؟ هو من المحلبه. من المحلبه كيشري السميده وكيرد حرشه. دونك هو حنا كنشري من عنده السميده؟ لا، كنشري من عنده حرشه اللي هي برودوي فيني. دونك ديما نفكروا انتربريز كوميرسيال مول الحانوت، ونفكروا انتربريز اندستريال مول المحلبه. سي بون. دونك هنايا في لي سيكل ديكسبلوطاسيون ديالنا كنبداو بلا موني، كنشري شي حاجه من لاكتيف اللي هي لاكتيف سيركيلون اللي هو ستوك. دونك يا اما ماتيير بروميير يا اما مارشانديز. ناخدو المثال ديالنا ماتيير بروميير، غنديرو ليها ترانسفورماسيون البرودوي فيني، غنديرو ليها الفون باش تعطينا لا موني. دونك كنبداو بلا موني وكنسالي بلا موني، كنبدا ديما بلا موني وكنسالي بلا موني. دونك السيكل الثاني اللي عندي في الشركه ديالي اللي كيتسمى لو سيكل دانفيستيسمون. دونك السيكل دانفيستيسمون يعني كنشري شي حاجه باش كنستثمر فيها الفلوس. دونك شنو هي الحاجه اللي نقدر نشريها باش نستثمر فيها الفلوس ديالي؟ هي لي ماتيريال. دونك كناخد لا موني وكندير بها لاكيزيسيون. لاكيزيسيون ديالاش؟ ديال لي زيموبيليزاسيون. دونك اكيزيسيون ديموبيليزاسيون. و ديموبيليزاسيون ممكن يكون كوربوريل ولا انكوربوريل. دونك كوربوريل بحالاش؟ بحال ماتيريال ترونسبور، بحال مثلا
تيغان بحال كونستركسيون الى اخره، وانكوربوري بحال فون كوميرسيال ولا اللي كنسميوه سيروس. دونك هادو هما تا هما موراهم كيجينا واحد لا موني. دونك ميمكنش انا عندي مثلا ماتيريال ترونسبور كنليفري به السلعه لعباد الله وما نتخلصش. دونك كنتخلص عندي واحد فون كوميرسيال، مثلا عندي قهوه، دونك قهوه راه كنتخلص من موراها. دونك اي حاجه هنا كتعطيني كتبدا بلا موني وكتسالي بلا موني. بقى لي اخر سيكل عندي في الشركه ديالي اللي هو السيكل الفينونسمون. دونك السيكل الفينونسمون ولا التمويل. شنو هي الحاجه اللي تقدر تمول ليا الشركه؟ هما لي تيتر. دونك عرفتيني غنبدا بلا موني وناخد لي تيتر ونسالي بلا موني. دونك لي تيتر ديالنا في الشركه ديالنا اشنو هما؟ دونك عندي لي تيتر فيهم جوج الانواع. دونك يا اما كنهضروا على لي زاكسيون ولا كنهضروا على ايش؟ على لي زوبليغاسيون. دونك لي زاكسيون ديالنا شنو هما في الشركه؟ هما الاسهم، ولي زوبليغاسيون هما السندات. دونك ملي كنقول لك انا خديت اكسيون يعني خديت مثلا واحد 1000 اكسيون، ملي خديتهم مثلا من عند اتصالات، دونك مشيت عند الشركه ديال الاتصالات لابورس ديالهم وخديت من عندهم مثلا 1000 اكسيون 1000 سهم صافي. دونك انا مورا لي زاكسيون شنو غادي نربح؟ الربح لي ديفيدون، والديفيدون معروف عليهم انهم كيكونوا فاريابل. علاش هما فاريابل؟ حيت كل عام كتخرج ليا ريزلتا في شكل. دونك هاد العام تقدر تخرج ليا ريزلتا بوزيتيف يعني بينيفيس، العام الجاي تقدر تخرج نيجاتيف يعني بيرد. الا كانت بيرد ما كنربحش الديفيدون، دونك ما كاينش حتى العام الجاي نعاودو نشوفو شنو كاين. الا خرج بينيفيس كنفرقوا على حسب كل واحد شحال واخد ديال لي زاكسيون. ولي زوبليغاسيون اللي هما السندات، دونك انا مثلا ا كاباسيتي دو فينانسمون، واحد الشركه واحده اخرى ا بوزون فينانسمون، دونك هي كتجي عندي كتقول لي عافاك بغيت تسلفنا 10 مليون لمده ديال 10 سنين. دونك ملي كنسلفنا 10 مليون لمده ديال 10 سنين خصها كل عام ترد ليا مليون، ولكن انا ماشي من اللي غترد ليا مليون، يعني ردات ليا غير فلوسي، انا خصني نستثمر. دونك شنو كنستثمر؟ كنقول ليها غترد ليا مليون زائد فوائد اللي كيتسموا لي زانتيري. دونك بلاص ما ترد ليا مليون ترد ليا مثلا مليون و80 الف، يعني مثلا 14000 درهم. بلاص ما ترد ليا 10000 ترد ليا 14 صافي. دونك كنربح مور لي زوبليغاسيون لي زانتيري. وهاد لي زانتيري شنو تيكونوا؟ واش فاريابل ولا فيكس؟ لي زانتيري تيكونوا فيكس. علاش هما فيكس؟ حيت انا ما سوقيش ربح ولا خسر غترد ليا لي زانتيري ديالي سي بون. ما كيهمنيش واش ربحتي ولا خسرتي. بحال مثلا شي واحد كيتسالك كتقول له شوف اخويا عافاك راه من حسي ما نرد لك فلوس، تاخذ عنده مثلا 100 درهم تيقول لك ترد لي 2400 صافي. كتمشي فاش كدوز السيمانه كتجي عنده كتقول له شوف راه ما وديتش عندي الفلوس، تيقول لك ماشي سوقي حط لي 2400، يعني ماشي سوقي انايا حط لي لي زانتيري ديالي. قلتي لي هاك 2000 وخلي 400 تسالى ليا، لا عطيني لي زانتيري ديالي سي بون. تيبقاو فيكس ما كيتبدلوش، تقول لي حقا صافي رد لك 10 دراهم وكذا وهذا ما كاينش داكشي. دونك لي زاكسيون كنربحو مورا لي ديفيدون تيكونوا فاريابل، و لي زوبليغاسيون كنربحو موراهم لي زانتيري تيكونوا فيكس. دونك هادو هما لي سيكل فينونسيير اللي كيكون عندي في الشركه ديالي. دونك دابا غادي نهضروا على لي فلو اللي كيكونوا في الشركه، يا اما كنسميوهم فلو يا اما كنسميوهم لي موفمون. دونك لي موفمون اللي كيكونوا في الشركه اللي هما التحركات اللي تيكونوا في الشركه فين كيكونوا ثلاثه د الحوايج. يا اما غيكون عندي دي موفمون في الريزلتا ديالي. دونك شنو هي الريزلتا مناش كتكون من لي برودوي و لي شارج صافي. كنديرو برودوي موان لي شارج كتعطينا الريزلتا، المداخيل ناقص المصاريف كيبقى ليا شحال واش ربحت ولا خسرت سي بون. دونك هاد الريزلتا هادي هي واش كتكون ديما نفس الحاجه؟ لا. مثلا لي شارج عندي هاد العام هذا شريت مثلا ولا هاد الشهر شريت مثلا 2000 درهم ديال السلعه، ولكن الشهر الجاي واش نشري 2000 درهم؟ لا. مثلا الا كان عندي الطلب ديال السلعه دونك اش كندير كنزيد، يعني ملي مثلا بلاص ما نبيع 2000 كنشري 4000 ونبيعها كامله سي بون. ولي برودوي هاد الشهر هذا دخلت 100 درهم الشهر الجاي ندخل مليون، يعني كاين فرق. ثاني حاجه اللي ممكن تكون عندي فيها حتى هي لي موفمون اللي هما لي فون. دونك لي فون ديالي اللي هو باش كيتكونوا من لاكتيف والباسيف، لي زومبلوا اي لو ريسورس. دونك لاكتيف باش كيتكون ماتيريال ترونسبور تيران فون كوميرسيال الى اخره،
والباسيف كابيتال الى اخره، اونبران مثلا لي ريزيرف الى اخره، لي فورنيسور، فيه بزاف د الحوايج. دونك مثلا هاد العام هذا كانت الطوموبيل، العام الجاي ما بقاتش بعتها سي بون. دونك هاد العام هذا كانت عندي مثلا طوموبيل وحده، العام الجاي غادي عندي جوج طوموبيلات. دونك كاين موفمون صافي، تقدر تكون اكيزيسيون تقدر تكون سيسيون. الكابيتال ديالي مثلا ممكن تكون في هاد العام مليون، العام الجاي 2 المليون. دونك داكشي غادي وكي يقدر يتزاد يقدر ينقص. دونك هادشي راه موفمون، يعني هادشي ديالي يقدر يتزاد يقدر ينقص، هما لي موفمون اللي كيطراو في الشركه. وعندي واحد الحاجه حتى هي كطرا فيها واحد الموفمون اللي هي تريزوري، اللي هي لا بنك ولا لا كاس. دونك لا بنك ولا لا كاس فلوس داخله فلوس خارجه، دونك حتى هي راه تحرك بالنسبه للشركه ديالنا سي بون. دونك هادشي اللي كاين، عندنا ثلاث الحوايج اللي فيهم لي موفمون. اول حاجه ريزولطا، ثاني حاجه الفون، وثالث حاجه تريزوري. دابا غادي نهضروا على لو ستوك. دونك الستوك ديالي يقدر ايفاليو بجوج الحوايج ياك. دونك يا اما نقول لك مثلا عندي واحد الكونتيتي من الباك ديال الستيلويات، يعني مثلا نقول لك عندي واحد 10000 باكيه ديال الستيلويات ياك، يعني كنهضر معاك بكونتيتي دي بيان صافي. دونك اما نقول لك كونتيتي دي بيان يعني شحال عندي من باكيت ديال الستيلويات، ولا نقدر نقول لك بان مثلا بلاص ديك ما نقول لك عندي 100 باكي نقول لك مثلا عندي 20000 درهم ديال الستيلويات صافي. دونك نقدر نقولها لك يا اما بالكونتيتي يا اما نقدر نقول لك بلا موني. دونك يا اما نهضر معاك بالكونتيتي يا اما نهضر معاك بالفلوس صافي. دونك هكا تيكون الفيديو ديالنا سالا. دونك هضرنا على لي سيكل فينونسيير، هضرنا على لي فلو، وهضرنا على لو ستوك. دونك هذا هو الكونسيبت فوندامونتال ديال لاناليز فينونسيير اللي خصنا نعرفو هما الاولى. دونك الفيديو اللي جاي غنهضروا على ديفينيسيون ولا ديمارش و لي زوبجيكتيف ديال لاناليز فينونسيير. وما تنساوش ديروا واحد السبسكرايب ولايك وبارطاجيو مع صحابكم، وشكرا.